تاع العرب. السلام، السلام عليكم. غير واحد الكلب جاي، يا لهوتي، ما خصكيش تخافي. اجي من جنبي باش ما يشمش فينا الريحة د الخوف. حنا غاديين انا وسلطانه، حنا غاديين انا وسلطانه لذاك المعرض. نعم السيدي، نشوفوا خايت غاديين معطلين، نشوفوا غير شنو كاين وناخذوا معلومة على هذا المعرض، نشوفوا شنو دايرين فيه. ايوا هادشي اللي لبست هذه طويلة وزوينه. هانتوما هذه راه ما كنتش تقاسمتها معاكم، عاد شريتها، راه عاد شريتها فاش كانت فدوى هنا. ما تقولوليش انا لابسها مقلوبه؟ لا. لا. هي هذيك. هي هذيك. اه. خصنا نشوف مزيان. لا لا، هي هذيك. لا، هي صافي. هذيك. اليدين ديالها كيجيو بحال هكا، بلاتي، اليدين ديالها كيجيو بحال هكا، روعه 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 البنات. غير شفتها قالت لي وفاء هذه ما تفلتيهاش خويا، شريتها فاش كانت معانا فدوى. ايوا خليتها صافي، وليت انا من العشاقه نتاع الحوايج الطوال، ولاو كيعجبوني الحوايج الطوال في اللبسه. ايوا خديت معاه هذا الصويك هذا، خديت معاه هذا الصويك هذا زاج زوين، راه موديل ديالو قديم، ولكن راه اش غنقول لكم، راه la marque راه كيسوى الملايين دابا هذا. ضحك معاكم. ايوا واش غادي نديرو هذا؟ نعم سيدي، راه كيسوى الملايين هذا. راه اخت راجلي مسكينه اللي عطاتو ليا جديد، هي ما لبساتوش، كان عندها في الفيترينا ديالها. كيسوى الفلوس صحيح هذا، لان راه l'original ديالو، وعطاتو ليا حيت انا عزيزه عليها، عزيزه عليها انا، عويناتها كتحمق عليا. ايوا الله يخليها ليا. ايوا عطاتني هذا، دخلاتني البيت ديالها نتاع ال dressing تاع الحوايج، قالت لي عزلي اللي بغيتي. واحد ال manteau راه كيدير 1000 وشي حاجه. ايوا هون، يلا سير سير، كاع ما سمعتو. ايوا قلت لكم ال dressing عندها تبارك الله فيه غير الماركه، الماركة نتاع الحوايج. دخلاتني قالت لي انا وفا خذوا اللي بغيتو، خذوا اللي عجبكم. ايوا قالت لي وفا خذي هاد ال sac، راه زوين زوين زوين، وراه ماركة و qualité ديالو vrai. صافي خديتو، قالت لي خذي اللي بغيتي. مسكينه الله يخليها ليا، الله يخليها ليا. الدار ديالها راه بغات تكتبها لسلطانه، قالت سلطانه ضحكات، واش مين تموتي انا اللي نورثك؟ قالت لها ايه، ما عندهاش الولاد. الدار كبيرة عندها في فيسبادن الدار كبيرة. ايوا قلنا لها الله يبارك لك في العمر ديالك، حنا ما عندنا ما نديرو بالموت ديالك، حنا الحياة ديالك حسننا من الموت ديالك. ايوا المهم نمشيو دابا، الناس بزاف ما خصنيش نبقى نصور حداهم. شوفوا تبارك الله الطبيعة كتحمق، شوفوا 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 تحمق كتحمق، وتبارك الله هذا كيحمق، كيحمق ولا ما كيحمق؟ حك معكم. اما يدخلوا صحاب التعاليق عاوتاني المسمومه يبقاو عليا مي مي مي. اسيدي قولوا اللي بغيتو، عندكم لكم حرية التعليق، لكم حرية التعليق اسيدي، علقوا كي بغيتو. شوفوا تبارك الله كيتماوج، والله الا شي بعض المرات كطيحوا شي بياسات عندهم واعرين. صافي انا شاريه بزاف من هاد البيج المغلوق، البيج مفتوح، بزاف شاريه منهم. الفيديو اللي درت. نخليها لك واتساب. انا خديت هادو. المهم السيدة اللي بغى، اللي ساكن هنايا وبغى ياخذ عندها، هانتوما شوفوا هذا الزويون وبغى ياخذ عندها. المهم نخلي لكم الانستغرام ديالها عندي. شوفوا انا خديت 6 من هادو، خديت 6 من هادو. هادو حتى هما كتبيعيهم هادو؟ شحال هادو؟ هادو 15 حيت النحاس. هادو 15. لاش الستة؟ ابا سي سلطانه. هادو ديال النحاس ومشللين هادو ما يمسخوش هادو؟ لا، هادو ما يمسخولكش، حتى هادو ما يمسخو، هادو مشللين بالفضه. بالفضه. متبوعه، يعني بحال هادي متبوعه. صافي 6 ديالي خصنا نخلصهم لك، فين راهم؟ ها هما. هما هادو، ندير لك هذا. شوفوا. معليش، هيا عندي. هانتوما الكويسات، وهادو شحال كيديروا هادو؟ 29. Complète ديالهم 25. 12. غير الكيسان بوحدهم. كيسان بوحدهم، كيسان بوحدهم 12. 25 بالصينيه بالبراد ولا شنو؟ 29 الكيسان، والتفريشه ديال الصينية ها هي كتباع ب 10، كتمشي دائما مع الزواقه ديال les serviettes. اه ضروري. مثلا انت ديتي التاج ياك؟ ضروري غادي تدي لها هذه ولا سميتو التاج، دابا خصك تدي هادي معاها وتتبعي لها la nappe ديالها، ها هو، شوفي تحت تحت. ها هو، ها هو، ها. شفتي؟ ايه، بغيت نوريهم من هنا باش ما la nappe ديالها زوين. ملي تبغي تكمليها وتجمليها ديري له هذا. ياك؟ الزيف نتاع الصينية مزيان. ها انتوما غادي نخلي لكم la page ديالها، شوفوا شوفوا. هادو ب 10. عندي انا غير السريبتات. انا غير وريت. ها انتوما راه عندها تبارك الله هذا الشيء زوين. اللي بغى شي حاجة غادي نعطيه la page ديالها ويتواصل معاها. واش كتصيفطي؟ يا. كتصيفطي لهم هكا اللي بغى شي حاجه؟ صيفط معاها بس 94. شحال؟ 7 الاورو؟ 4 اورو. 4. 90. 4 اورو 90. شوفوا هذا واعر. المهم. Oh mein Gott, die Tische sind auseinandergeflogen. Ich will nicht jetzt rein. Alles Gurken. Da ist Gurken drin. السلام عليكم الكبيدات ديالي، العزيزات ديالي، الغاليات ديالي. اليوم مشينا لواحد المعرض غزال فيه غير المغربيات تبارك الله، واللباس المغربي راكم عارفين، واللباس المستور راه ما كاينش ما احسن منه. المهم مشيت، انا ما كنتش عواله نشري، ولكن شفت داكشي زوين شريت. المهم تنتقاسم معكم من بعد شنو شريت. هذه وحده منهم، غادي نحط لكم ال link نتاع مولاتها. اللي بغات تشري شي حاجة عندها ولا شي حاجة راه ممكن تصيفط لكم فين ما كنتو تصيفط لكم. المهم ها نتوما شريت عندها هذه، شريت عندها هذه، عجباتني في الحقيقه. درت لها هذا الشال، خلاص كان عندي، ولكن غادي نقلب لها على الاخر بحال داك اللي كدير بنتي وفاء اللي كيتحزموا من اللور، غنقلب لها على بحال، وراه قالت لي ان شاء الله نجيبو لك، زعما غادي تلقاي عندي هنا القدام، غادي قالت لي نجيبو لك. ها نتوما طويلة ومستوره وزوينه تبارك الله. شوفوا شوفوا، والله الا وكتجي فنه في اللبسه ديالها، كتجي رائعه. ليديات عندها بحال هكا على هذا الشكل، عندنا منهم شارين منهم وعاود شريت دابا. ها ايوا كما شفتوا راه ما صورت لكمش لداخل، عامر تبارك الله، ها الماكلة تباع، كلشي كلشي كيتباع، كلشي. اي اللي عرفات شي حاجة ديرها راه دارتها وجبتها تبيعها تبارك الله، كلشي موجود. ايوا المهم ما صورت لكمش، قلت لكم كلشي، غير شي لقطات كنت بغيت نحطها في الانستغرام وحطيت في الانستغرام وحطيت لكم حتى نتوما في اليوتيوب. اللي بغات زعما تعرف راه نهار الجمعة ان شاء الله عاوتاني، ماشي الجمعة استغفر الله، الحد في ابو بكر، اللي بغات تجي راه غادي يبيعوا كلشي. اللي بغات شي حاجة نتاع البلدية هو كاين، اللي بغات سميتو داكشي نتاع الطبلة la nappe داكشي راه موجود. المهم هكا كان الفيديو، الا عجبكم ديروا لي partage و like باش ان شاء الله تستمر القناة، نبدا نبين لكم حويجات زوينين كما كنستافدوا حنايا حتى نتوما تستافدوا. يلا خليتكم على خير الكبيدات ديالي.